يكتب موعظة صوت الرافضة، يكتب موعظة شنو صوت الرافضة، يكتب موعظة، يكتب صيح صيح صوت الرافضة، ها يكتب موعظة صوت الرافضة، ما شاء الله، يكتب موعظة صوت الرافضة، يكتب جواب جواب صوت الرافضة، يكتب شاهد يظل بكل عصر جسر الأئمة، شاهد يظل بكل عصر جسر الأئمة، وجه العقيدة الرافضي ما يغلى دمه، العقيدة الرافضي ما يغلى دمه، كلمتنا وحدش ما حصل وانطينا كلمة، كلمتنا وحدش ما حصل وانطينا كلمة، كلمتنا وحدش ما حصل وانطينا كلمة، والما عرف معنى الوفا احنا نعلمه، واحنا عرف معنى الوفا احنا نعلمه، عرف معنى الوفا احنا نعلمه، خذ يا ابو الرضا صوت الرافضة، يكتب موعظة شنو صوت الرافضة، يكتب موعظة، يكتب صوت الرافضة، بايعنا واحنا بكل سنة موقفنا ينعاد، بايعنا واحنا بكل سنة موقفنا ينعاد، رغما على انف الحقد نوصلها بغداد، رغما على انف الحقد نوصلها بغداد، معروفة احنا بكل عصر نتحدى الاحقاد، معروفة احنا بكل عصر نتحدى الاحقاد، كل ما كثر غم الخطر لهفتنا تزداد، كل ما كثر غم الخطر لهفتنا تزداد، وين المغرضة صوت الرافضة، إيه وين إيه صوت الرافضة، إيه يكتب موعظة، يكتب موعظة، هلا إيه صوت الرافضة، بايعنا واحنا بكل سنة موقفنا ينعاد، الشاعر السيد عبد الخالق المحنى، بايعنا واحنا بكل سنة موقفنا ينعاد، رغما على انف الحقد نوصلها بغداد، رغما على انف الحقد نوصلها بغداد، نوصلها بغداد، نوصلها بغداد، احنا بكل عصر نتحدى الاحقاد، احنا بكل عصر نتحدى الاحقاد، كل ما كثر غم الخطر لهفتنا تزداد، كل ما كثر غم الخطر لهفتنا تزداد، وين المغرضة صوت الرافضة، إيه صوت الرافض، يكتب موعظة، يكتب يكتب موعظة صوت هلا صوت الرافضة، إيه هاي الملايين اللي اجت نعشق تشيعه، نعشق تشيعه، هاي الملايين اللي اجت نعشق تشيعه، نعشق على هام الشرف لازم نرفعه، نعشق على هام الشرف لازم نرفعه، نتعاهد وهذا العهد يمك نوقعه، نتعاهد وهذا العهد يمك نوقعه، كل 10 لو واحد وصل ونضحي 9، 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 ما يعرف قضاء صوت الرافضة، صوت يكتب موعظة، يكتب هاي الملايين الاجت نعشك شيعه، الملايين الاجت نعشك تشيعه، نعشك على هام الشرف لازم نرفعه، عاهد وهذا العهد يمك نوقعه، عاهد وهذا العهد يمك نوقعه، العشرة لو واحد وصل ونضحي تسعة، العشرة لو واحد وصل ونضحي تسعة، ما يعرف قضاء صوت الرافض، ايه صوت الرافض يكتب موعظة، صيح صيح يكتب موعظة. صوت الرافضة، صوت الرافضة يكتب موعظة. ايه انت امام الرافضة وعلى الحالة تشهد، انت امام الرافضة على الحالة تشهد، هذا الولاء الحيدري يمك تجدد، الولاء الحيدري يمك تجدد، هذا الولاء الحيدري يمك تجدد، يا سيدي والبايعك بايع محمد، يا سيدي والبايعك بايع محمد، يا سيدي والبايعك بايع محمد، صيح يا سيدي والبايعك. أقسمنا غير المرتضى ما نقبل أحد، أقسمنا غير المرتضى ما نقبل أحد، أقسمنا غير المرتضى ما نقبل أحد، يملأ كل فضاء صوت الرافضة، صوت يكتب موعظة، صيح يكتب موعظة. إيه؟